السلام عليكم. bienvenue dans ma chaîne المطبخ. aujourd'hui حبيت نجرب معاكم لا غوسيت تاع البغرير. على بالي بلي سي تو الموند اللي يعرف البغرير، وهاد اليامات البغرير دار حاله في الانترنت. مي حبيت نوريكم البغرير بلا مانيير تاعي، بصح كل واحد عنده لا مانيير تاعو. ديريكتومون بلا ما نطول نوريكم المقادير. عندنا 4 الكيسان تاع السميد. دونك السميد هذا رقيق رطب غربلتو. عندك الكاتريام 2 كويير تاع سميد والباقي فرينه، مواتي فرينه مواتي تاع سميد. من بعد عندنا 2 كيسان تاع الماء دافي. عندنا الكاس تاع الحليب، الكاس هذا نص حليب نص ماء. عندنا 2 بيضات، قرصه تاع الملح، 1 كويير تاع الخل، شويه تاع لافاني، ان باكي تاع لا ليفور شيميك. ديريكتومون نبدا انايا ميلونجي في البلندر نتاعي. كيفاش ندير؟ نبدا لي ليكيد. دونك نبدا بالماء، 1 2 3 3 نزيد هذا 4. ومن بعد ندير لافاني هكذا لا بوانت برك نغربلها. قعدتني فريجيدير شويه. دونك ولا حبيتي ديري سكر مع لافاني، انا حبيت ندير لافاني باش تجي الريحه تاعها مليحه. دونك une cuillère à café تاع لافاني نغربلها هكذا. دونك نزيد الخميره تاعي لا ليفور تاع بولونجي، هاوليك ندير عليها خميره 1 كويير مع نص. نبدا ندير هذه بالبلندر ومن بعد نكمل لي زانغريديون الاخرين دقيقه دقيقه. دونك هاوليك خلطت الحليب مع الماء مع الخميره بالبلندر بوندون هكذاك 2-3 مينوت. دوكا نبدا نخلط لي زانغريديون الاخرين. دوكا السميد بروميي قلت لكم السميد رطب. دوزيام نورمالمون لا روسيت هذه لي طراتيها لا روسيت هذه يا با بلو سامبل. دوزيام تروزيام نزيد الكاتريام. كيف نروح نخلطها بالبلندر ومن بعد نزيد البيض دقيقه برك. دونك فوالا. دونك خلطت هذاك السميد نتاعي مع الفرينه. دوكا نكمل لي زانغريديون الاخرين. دونك نزيد لا كويير تاع الخل، فوالا 1 كويير سوب هكذا تاع الخل. ومن بعد نزيد البيض. تبعوا مليح لي نزيد طبعا هادو تشوف. الملح نعاود نضربها بالبلندر تاني 2 مينوت. ومن الخميره نخليوها اون ديرني ليو كي تطلع شويه. دونك هاوليك بعد ما طحنتها اون دوزيام فوا خليتها هكذا بريسك 3 مينوت. خليتها 3 مينوت راهي بدات تطلع. دوكا نوريكم وقتاش ديروا لا ليفور شيميك. دونك السر تاع النجاح لا روسيت هذه سي الخل. دوكا كيفاش ندير انايا نقسمها اون دو. هاوليك نقسمها اون دو. دونك نبدا هكذا اون دو. كيفاش ندير؟ نشد الخميره هذه لا ليفور شيميك. دونك ندير النص. انا نبدا هذاك اللي راه هنايا
هكذا. دونك نديرلو لا لوفور شيميك. شوفوا نورمالمون باكيه كاين 3 كويير، دونك ندير 1 كويير ادمي، 1 كويير ادمي تاع الخميره. النص الاخر نخليه لهنايا. دونك هاوليك درت هكذا. دوكا نخلط الخميره تاعي بيان باش تهبط. ودوكا نبدا نطيب لا بروميير ونشوف كيفاش. دونك نورمالمون 5 مينوت سي بون. هذا نورمالمون هدايا البغرير هذا يقولولو اكسبريس ديريكت مومون هذاك اللي يجيبلك لي زانفيتي على غفله. دونك دوكا انا بديت درت الطاوه تاعي تسخن، نوريكم كيفاش نطيب دقيقه برك. دونك هاوليك دوكا نبدا نطيب فيهم. دونك دقيقه برك شوفوا كي درت لها الخميره كيفاش طلعت مليح. دونك انايا نسيي نخلطها قبل ما نديرها، نطلعها الماء باسكو هكذا سي كوست تاع الخميره هذيك مع الخل، التفاعل تاع الخميره تلعقل برك. دونك انايا نورمالمون طيب ديريكت هكذا. نوريكم لا ميثود نتاعي. نبدا ندهن هذا نقول تاع زيت الزيتون. الطوال نتاعي سخنتها مليح، نقص لها شويه تاع النار هكذا. نبدا ديريكتومون ندير هكذا. نورمالمون ندور هكذا. نزيد برك شويه هنايا. شوفوا الله يبارك كيفاش جا، شوفوا كيفاش جات مبرجه الله يبارك. شوفوا و ميم طون نزيد درت هنايا كاسرونه ندير عليها شويه تاع زبده هاوليك هكذا. نسخنو ميلونجيه مع الزيت. نوريكم كيفاش نورمالمون هذه سي لا بروميير. جينيرالمون لا بروميير ما تخرجش مليح، مي معليش نقولوا بليك لا بروميير توجور غادي غاتي. هاوليك دقيقه طابت كيفاش جات مبرجه. شوفوا الله يبارك، شوفوها كيفاش جات حتى يدي تبان. شوفوا نعاود نزيد لا دوزيام. faut pas faire comme moi انايا موالفه. نزيد لا دوزيام. نشوفوا دونك نورمالمون هكذا برك. انا نحب تجي كبيره. on n'a pas besoin d'une louche comme une crêpe. هاوليك و ميم طون نقسم الزبده تاعي هاوليك. دونك سي بون. الزبده تاعي يفو با تغلي. دونك هاوليك الزبده تاعي. دونك انايا السكري تاعي انا نميلونجي زيت الزيتون مع الزبده نعطي لها ان تري بون غو. هاوليك زيت الزيتون مع الزبده ميلونجيهم هكذا. نبدا ندهن البغرير نتاعي هكذا برك 1 كويير.
دوكا نشوف لا دوزيام لا طابط. نورمالمون سي بون طابط. شوفوا منديروش كيما هنايا بصح انا موالفه. شوفوا ندير دي كريب دونك هنايا درت فوق او ميم طون نمسح الطاوه تاعي. هو اتر رابيد. هاوليك ميم طون ندهن هذه. دونك ديري وحده فوق وحده اخرى. نديري با بغرير نديري ديك دونك نكوبي لا كاميرا سينو لا فيديو تشد شحال. بعد نوريكم. هاوليك دوكا ندير لا دوزيام. دونك يا اخي تشفاو بديك لا بروميير درت لها الخميره لا ليفر شيميك. لا دوزيام ما درتلهاش. دونك برك نوريكم بلا الخميره كيفاش تجي. حبيت ندير ليكسبيريونس هذه معكم اون ديريكت. دونك هاوليك نمسحها ندير هكذا نشوف كيفاش تجي نخلطها بيان. نبدا لا بروميير. دونك هذه بلا الخميره بلا لا ليفر شيميك. دونك كيف باش نقولكم برك درتيها خميره ولا ما درتيهاش سي لا ميم شوز. دونك لو سكري تاع البغرير هذا باش يريوسي دونك سي الخل ماشي الخميره سي با لا ليفر شيميك. نقلبها كوتي هذا. شوفوا كيفاش جات. نحيها نوريها لكم صح نتقني. دونك هاوليك نحيها هنايا. هاوليك ونديري كقطن. نزيد لا دوزيام. شوفوا لهي باري كيفاش جا. دونك هاوليك البغرير نتاعي في الاخير كيفاش جا. والله غير خرجني اون تري بون كونتيتي الله يبارك. شوفوا جا باسكو درتهم رقاق دونك سي بور سا انا جراني خرجني بزاف. جوست برك بوغ اون بتيت رومارك شفيتو لا بروميير فوا هذاك اللي كان في الطاس درتلو خميره الخميره الكيميائيه درتلو اون كويير ونص. وهذا الباقي في هذاك في الطبسي ما درتلوش. باش نقول لكم بلي ماشي الخميره اللي تسقم البغرير او كونطرير دا الخل اللي يسقم البغرير. دونك هذا ما درتلوش خميره. هاوليك النص هذاك جو لي با اوتيليزي اكسبري باش نوريكم لا ديفيرون. شوفوا هذوك تاع الخل يونيكمون كيفاش جاو رقاق. وندير دي كريب. هاوليك شوفوا تالمو كرقاق. هاوليك وندير دي كريب وندير با هادو بغرير. ودوكا نقول لكم بديك كل واحد حب كيفاش يحب ياكلها. اللي يحب ياكلها بالعسل هاوليك العسل. اللي يحب ياكلها بالسكر هاوليك سكر.
دونك سي اون كيسيون دو غو. انايا جينيرالمون نحب ناكلها بالسكر كيما بكري هاوليك هكذا ونروليها هكذا. ما لا نقولكم الا على بروشين فيديو ان شاء الله. وتاني كاين يحب ياكلها يذوب بالعسل مع الزبده تاني يسقيهم. قلت لكم سي كيسيون دو غو. ما لا نقولكم الا على بروشين فيديو ان شاء الله. ولا ما فهمتوش حاجه كتبوا لي في لي كومونتير، ولا جات لكم اون غوسيت ما تعرفوهاش vous me le proposez on sait jamais نعرفها نديرها لكم. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Allez, merci. Au revoir.